السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. على بالي بي عندي بزاف ملي ما درت لكمش فيديو، سمحوا لي، راني كنت يعني عندي ظروف خاصة. كنت نعاود في la cuisine تاعي، وراكم على بالكم مع التحرحيره et tout ça، ما j'ai pas eu le temps، الله غالب. mais اليوم ان شاء الله ندير لكم هذا الفيديو تاع مشترياتي من اكسيون. وشريت من اكسيون كما راكم تشوفوا حويجات. نبداو على بركة الله ونشوفوا شريت مع بعض. كما راكم تشوفوا هذو ما شريت، هذو les boîtes لقيتهم جابوهم جدد في Action. C'est marqué tea et coffee et sugar. L'autre مانيش عارفه وين حطيتها، وحده اخرى فيها marqué فيها sugar، سكر. J'en ai pris 4 en fait، وحده درت فيها السكر. Voilà، كيما راكم تشوفوا بال couvercle تاعهم تاع en bois، شابين avec doré، شابين ما شاء الله. هذو ما دير الوحدة 1.88 الوحده. Donc هذا هو الموديل تاعها. شفتوا هذا غير كاغط فيها، نحى هذاك الكاغط voilà. وزدت شريت ثاني هادو les boîtes pour les épices، هادو باش ندير فيهم les épices نتاوعي. هذه باطا فيها أربعة بايط كيما تشوفوا هكذا، والسومه نتاعها سنة والله ما على بالي، نشوف السومه نتاعها. Je crois c'est 1,79 les 4، 1,79 les 4. Donc j'en ai pris une boîte de 4 هنايا باه ندير فيها les épices تاعكم. على بالكم حنا ديما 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 نسحقوا هادو les boîtes نديرو فيهم، ندير فيها الفلفل حار، راس الحانوت، فلفل كحل، الكركم، على بالكم تعود bien pratique. وزيد هاي تضحك فيا بنتي. وزيد تاني شريت هذه les boîtes تاني يعني تاع الحبوب. J'en ai pris deux كيما راكم تشوفوا، j'en ai pris deux. ال couvercle تاعها كيما هاك تفرما كيما هاك. J'en ai pris deux boîtes. Voilà، هذوما السوم نتاعهم لازمني نشوف 1 euro. Faut que je regarde le prix. Je suis en train de regarder le prix. 1,89€ je crois. الوحدة. Donc j'en ai pris deux. ورفدت هادو ثاني، هادو les boîtes ثاني درت فيهم les épices، ثاني déjà عمرتهم كما راكم تشوفوا transparentes. هادو يديروا 3 euros et quelques، قريب 4 اورو هذا الوحدة. كما راكم تشوفوا هذه درت فيها العدس الغوج، وهذه درت فيها العدس العادي. يعني j'en ai pris deux. وشريت ثاني هذه le petit panier تاع les ustensiles de cuisine، نديرو فيها المغارف الكبار كيما راكم تشوفوها. هي وراها هذه، والله ما شفيت شحال شريتها. كيما راكم تشوفوها ندير فيها المغارف. وزدت شريت ثاني هذا ال panier، وكلشي كاع ensemble مع بعضه، panier à pain تاع الخبز. هذه ثاني من اكسيون، شحال شابه. J'ai pris tout un ensemble هذه، وزدت شريت معاها هذه sous-assiette، هذه تاع نحطو فيها الحوايج سخونة فوق la table. هذه شريتهم كاع يشبهوا لبعضهم. وشريت ثاني هاد le tapis pour la cuisine ثاني. شوف شحال شباب لونه noir et blanc، vu que la cuisine تاعي درتها noir et blanc. شوفوا شباب، شوفوا ال dessin تاعو كيفاش يجي كي يتحط، شوف كيفاش يجي ال tapis. مازلت ما حليتوش، ان شاء الله نهار نوري لكم كيفاش décoré ت la cuisine تاعي وكيفاش تشوفوا ال changement اللي درتها في la cuisine. ان شاء الله ندير لكم باين فيديو عليها باذن الله. وشريت هاد la marmite aussi، نفوتو هذا القش شوية. شريت هاد la marmite، كنت حابة نشريها كيما كنتم تشوفوها، ثاني شابه ما شاء الله. Elle fait 24 fois 15 cm كما راكم تشوفوا. Voilà. وشريت ثاني هذا ال support هذا spécial حاشاكم pour les toilettes، pour mettre les papiers toilettes، ما يعوش قاعدين محطوطين في ال paquet تاعهم، نديرهم هنايا نستفهم، c'est plus pratique. هنايا شتو كيفاش دار، شريتها في ال noir en fer aussi pareil في ال noir. وهنايا تعلقي ال papier هنايا كما راكم تشوفوا. شريت ثاني هذا ال tapis ثاني باش نديرو في ال meuble تاع الكوزينة. على بالكم لازم ديما نفرشو في les meubles باش ما يتوسخوناش ال meuble تاعنا. مش كل مرة نغسلو غير ال tapis. كما تشوفوا شريتو en blanc transparent، شوفوا كيفاش جاي ومجرح شوية، ما شفيتش على السومه، وقيله 2 اورو. Il fait 2,99 €. هذا كما تشوفوا، شوفوا قلت فيه 50 fois 150 سنتيمتر. كما كتشوفوا يتفرش وين تحبوا ديروه antidérapant كما تشوفوها. Je l'ai pris en blanc transparent. و j'ai pris aussi هذه المروحة éventail، على بالكم الصيف والسخانه ديما نسحقوها. حاطينهم في كما قلت لكم في اكسيون، كاين في هذا ال noir، كاين في ال bleu، وكاين في الروج، 3 couleurs. Moi j'ai pris en noir تاع كل يوم يخرج الواحد والله دايرها في ال sac يسحقها quand même. Voilà هذه هي الفي. لازم نشوف لكم السومه، je crois c'est 99 centimes، non pardon دايرينها 79 سنتيم الوحدة. Donc هذه هي البنات، هذو هما المشتريات نتاعي كيما شفتوهم. ان شاء الله تعجبكم la vidéo وما تنساوني ان شاء الله بالتعليق تاعكم وب l'abonner وب les j'aime وبال partage، ونقول لكم يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، و à la prochaine ان شاء الله. مع السلامة.